السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن أفضل وصفة عشبية مجربة شخصيا، لأن كل حاجة بنزلها بتكون مجربة بأمر الله سبحانه وتعالى. لنزلات البرد، عشان احنا دخلنا في الشتاء هون، والكحة اللي هو السعال، والحساسية والالتهابات بتاعت الصدر. الواحد لما بياخد برد فبكح فصدره بيوجعه، فهناخد وصفة ممتازة جدا. ده هناخدها من سن 7 سنين لحد ربنا يديكوا الصحة لحد 100 سنة. هنجيب لبان دكر اللي هو اسمه كندر، شكله معانا هو، وهنجيب زنجبيل او بيقولوا عليه جنزبيل برضو شكله معانا، قرفة شكلها معانا، زعتر بلدي او بري او زعتر هندي او سوري، اي زعتر يمشي شكله معانا، وحاجه اسمها تليو شكله معانا، وشمر 50 جرام من كل نوع، وهينطحن مع بعضه. وهناخد معلقه كبيره في كوبايه ميه مغليه، يعني هجيب الوصفه بعد ما اطحنها احط معلقه في كوبايه وعليها معلقه عسل نقي. طبعا قلت معلقه ان العسل النقي ده له شروط. معلقه عسل، واحط الميه المغليه عليها واغطيه لما يبرد مقدار 10 دقائق، واصفيه واعصر عليه نص ليمونه، وينشرب 3 مرات في اليوم. وممكن احط عليه مقدار معلقه صغيره مكان الليمون زيت نعناع. الناس اللي عندهم حساسية صدر يحط زيت نعناع مكان الليمون، ده الناس الكبار. الأطفال بقى من سن شهر لحد 10 سنين هياخدوا الوصفة دي. هنجيب ورق جوافة ناشف أو أخضر، لبان دكر، زعتر، تل. هنحط مثلا 7 ورقات جوافة ومعلقة من الخليط بتاعنا اللي هو اللي أنا قلت عليه، ينغلي مش زي الشاي الكشري، ينغلي على النار ويتغطى لما يبرد، ويتحلى بالعسل وينشرب 3 مرات في اليوم. الاطفال اللي بتكح في الشتاء هيجيب معاها نتائج عاليه جدا، احسن من المضادات الحيويه و الى ما لا نهايه. يعني دي وصفات ممتازه جدا ومجربه وبتجيب نتائج عاليه جدا. استنوني في الحلقه الجايه في وصفه جديده، معلومه جديده، حديث جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.